كلمة أخيرة لكل مستمعي صوت سيدني، وبدنا منك تعمل أكلة حلو وتغرق لنا إياها بالقطر وتهدينا إياها عبر صفحتك، على اعتبار أنا حدا كتير بحب الحلو، وطبعا معزوم عليها كل المستمعين. شو قلت؟ بشكركم كتير، وتحية لكم وتحية لمستمعين صوت سيدني. أنا سعيد جدا باستضافتكم إلي، ويسعدني جدا التواصل مع مستمعينكم عبر أثير صوت سيدني. وإن شاء الله الله بيسعد صباحكم، وإن شاء الله بنكون الأيام الجاية كلها ألوان زاهية وفرح ومحبة وسلام وأمن وأمان للجميع إن شاء الله، وبالتوفيق. وبرجع بقول لكم شكرا كثير لكم على هالفرصة الحلوة وهاللقاء الحلو الممتع. وأكيد رح نعمل أحلى أكلة حلو مغمسة متسبحة تسبيح بالقطر كرمالك يا وسيم، تكرم عينك، رح نخليها تغرق بالقطر. الله يسعد لي أوقاتكم يا رب، وشكرا لكم. أكيد شكرا لك الشيف الرائع باسم القعصر، وكتير شكرا على أكلة الحلو يلي رح تعملها فيما بعد، وأكيد بالانتظار نحن. وبدي أقول لك إنه إن شاء الله هيك عقبال ما ناكلها سويا، يا بتيجي على سوريا يا أما نحن بنطلع لعندك على السويد، وهو الاحتمال الثاني نطلع لعندك على السويد مشان تعمل لنا إياها هونيك.